الرحالة محمد المصري ابن الغربية قرر يعمل مغامرة من قلب بسيون لحد أرض الحرمين بالعجلة عشان يعمل عمرة رمضان. دي مش المرة الأولى لمحمد، دي المرة الثالثة اللي يروح فيها مكة بوسيلة غير تقليدية، بس المرة دي طعمها مختلف لأنه بيوثق كل خطوة بالفيديو مع المتابعين. محمد دلوقتي في طريقه ومعدي من جبال البحر الأحمر، وصل منطقة العزيزية قبل الغردقة، وبيحكي عن تقلبات الجو وسرعة الهواء اللي وصلت ل 24 كيلومتر في الساعة، ومع ذلك مكمل بعزيمة حديد. الرحلة مقسومة لجزئين، أسبوع جوه مصر لحد ما يوصل ميناء سفاجة، ومن هناك يركب العبارة لميناء ضبا أو نيوم، وبعدها يكمل حوالي 15 يوم بالعجلة وده في السعودية لحد ما يوصل للكعبة. محمد مش بس بيسافر، ده بيبعت رسالة للعالم إن طرق مصر أمان وجمالها ملوش مثيل، وبيشجع السياحة بلقطات خيالية للبحر والجبال. دعوات كل الناس معاه يوصل بالسلامة ويحقق حلمه الجميل ده.